النهاردة هنعمل المخ بطريقة سهلة وبسيطة. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض من غير ما يتهري منك، بيطلع طعم وريحة حلو جدا. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. انا جبت المخ شطفته كويس، بعد كده حطيته في مية وملح وليمون، بتسيبيه 10 دقايق كده، بعد كده تشطفيه تاني. جبت حلة حطيت فيها المية، عايزاها تغلي. اول ما تغلي هننزل بيها بورق لورا وملح وفلفل اسمر، بعد كده ننزل بالمخ لمدة 5 دقايق بقى. بعد كده بتشيل الريمة، هنا عدوا 5 دقايق خلاص، نبتدي نطلعه. جبت بيضتين، هنحط ملح، فلفل اسمر، ربع معلقة من البهارات، وربع معلقة من القرفة. حابة تزودي اي نوع تاني من التوابل براحتك. هنقلبهم كده كويس، بعد كده ننزل بالبقسماط، ودقيق. دقيق وبقسماط والبيض، هنعمل احلى كفر للمخ. هنا هنقطع المخ كده بالطريقة دي، تبقى سميكة كده شوية القطعة. هننزل بيها في الدقيق الاول، نفضه كده كويس، بعد كده انزل بالبيض، بعد كده البقسماط. كأنك بتعملي بانيه بالظبط. خلصت الكمية كلها كده. بعد كده نجيب طاسة حطينا فيها الزيت، معلقة سمنة او زبدة، ننزل بالشرايح المخ، ما بياخدش وقت خالص على النار. دقيقة واحدة بس تلاقيه ابتدي يحمر كده من تحت، تقلبيه. شايفة مقرمش ازاي؟ لو عجبتك الوصفة متنسيش لايك وشير والاشتراك في القناة ومتابعة على صفحتي على الفيسبوك مطبخ نانا الفنانة. لو عايزة اي استفسار او اي وصفة ابعتيلي في تعليق وانا هرد عليكي.
واستنوني في وصفة جديدة.